أكاد من فرط الجمال فرط الجمال يا أزوب هل يا حبيب في رضاك في رضاك نصيب. بالنسبة لكثير من المتشددين الغناء والموسيقى حرام، أما عند الصوفية ففيهما سلم يصعد بك إلى سماء الفناء في الذات الإلهية. أعلى درجات الغناء هي الدوخة التي يفقد فيها الشخص شعوره ويسمونها فناء الغناء، وهي التي تأخذك إلى مرحلة انهدام النفس بالبقاء مع الله. ويعتقد المتصوف أن فيها يحدث شفاء يطلق الروح ويعالج المرض والكآبة. الحديث عن الموسيقى والغناء الصوفي يرتبط بمجالس الحضرة والذكر التي ترافقت مع بدايات الطرق الصوفية، رغم تباين الدراسات حول وقت نشأتها تحديداً ومكان ظهورها، هل كان في مصر أم العراق؟ المؤكد أن الصوفية اصطحبت معها الموسيقى والغناء في كل مكان انتشرت به، واستطاعت أن تمتزج بمختلف الثقافات لتقدم تجربتها المتفردة بنكهتها الخاصة. من شبه القارة الهندية التي طورت موسيقى القوالي إلى الكناوة المغربية التي ترنمت بأناشيد الصوفية متلونة بالممارسات الأفريقية والثقافة المحلية الأمازيغية. وبينما يزعم البعض أن الموسيقى والغناء ليس لهما أصول عربية إسلامية، يرى باحثون أن الصوفيين هم بالفعل أصحاب الفضل في حفظ أصول الغناء العربي من الضياع. فبعدما اجتاز العرب محناً قاسية من حروب المغول والصليبيين وضياع مظاهر الحضارة، نسى الناس الغناء العربي وأصوله. بقيت هذه الأصول مذكورة في تلك الأنغام التي تتردد في مجالس الصوفية ومحافله، وفي التواشيح والموالد التي يغنيها المغنون والمنشدون في الموالد والمواسم الدينية. في مصر ظلت حلقات الذكر حاضنة لكبار المنشدين الذين هام المصريون بأصواتهم، وانطلق الكثير منهم بعدها إلى عالم الفن والطرب. الشيخ سلام حجازي الذي بدأ منشدا في حلقات الذكر حتى صار خليفة للطريقة الرأسية الصوفية، ومنها انطلق ليسير أحد رواد النهضة الفنية في مصر. أيضاً أم كلثوم التي كانت بدايتها مع الإنشاد والتواشيح، فحتى بعد تألقها كسيدة الغناء ظلت تترنم بأناشيد صوفية في العشق الإلهي والمديح النبوي. تدريجياً انسحب المطربون من حلقات الذكر، لكن الشعر الصوفي استطاع أن يعبر الحدود ليتغنى به أهم المطربين. تمر القرون وتظل الصوفية تبهرنا بقدرتها على الامتزاج بشتى الثقافات، فكلمات الشاعر الأندلسي المتصوف شعيب بن الحسن التلمساني من القرن الخامس الهجري عادت لها الحياة بأداء المشروع المصري. متى يا كرام الحي عيني سرطان. وفي مصر أيضا طلاقت الأناشيد الصوفية مع التراتيل المسيحية في نداء للإله يتخطى الحواجز الدينية التقليدية. تسبح سبح لله شايف